دخلنا على بر قبرص وطلعت علينا الزوارق القبرصيه. طب كيف طلعت النقل من هونيك في مركزين جيشوني؟ من التبانه، من المينا، من البداوي، من ابو سمره، من الزهريه، من عكار، من حلبة، كله لك. من بيروت في ناس عم تيجي بدها تطلع من 20 سنه و10 سنين و30 سنه انه العالم بدها تهاجر من لبنان، بس هيدي الصيفيه كترة العالم بنسبه كتير. رئيس جمهورية بيقول لك رايحين على جهنم، وين رايحين ما بعرف. نحن قررنا نطلع بالبحر وطلعنا، كنا جماعة يعني شباب أصحاب، اتفقنا أن نسوي بوت ونروح بالبحر. يعني هذا اللي باع سيارته، هذا اللي باع عفشه، هذا اللي باع دعايات مرته، هذا اللي سلم بيته وأجر بيته، هذا اللي بعتوا له أهله من أستراليا. يعني صرنا نلملم من بعضنا كلياتنا، لأمنا UHF وأمنا مضيئات ولايف جاكيت وأكل وشرب وميزوت، كله هذا البوت تأمن من جميعه، حتى عملنا حمام بقلبه. واليوم في ناس كتير بتيجي بتشتري مراكب من عنا، يعني بيجي شخص بيقول لي انا بدي مركب مثلا بدي اشتري، والله بقول له اتفضل، بنيجي بنبيعه وبنطوب له وبنجهز له اياه للمركب، بندرى تاني يوم انه هيدا المركب عم يتجهز لحتى هو يروح هو وعائلته وهو ورفقاته ويروحوا فيه على تركيا وقبرص. صارت كتير هيدي. اكثر شيء نحن بنستورد من برا، بنستورد من ارويد، جزيره ارويد بطرطوس بيصنعوا فيها شخوطير. هلا لا، هلا لانه صار استوراد عندنا هون عملتنا لانه صارت رخيصه، هون صرنا احسن من هونيك. هيدي بالنسبه لطوله 13000 حقي، هيدي 10 موتور و30 حقه $22,000 من عدم متحرك. المتحرك بيبقوا بحثتيني حقه 4000 و1000 مع صيانته شي $5000. تسجل عند رئيس المينا السياحه، بس لما بيجي واحد صياد بتسجل عند رئيس المينا السياد. لنحكي بالسنه بدفع له 50,000 70,000 على الفلوكه، اما اذا سياحي بدك تمشي من 300 و400 واكثر. كلفنا البوت شي $20,000 $22,000، يعني بحوالي شي 160 مليون. وطلعنا نحن 33 شخص وكان معي 15 طفل. نحن لما وصلنا على قبرص عمل علي ريحة 8-9 بيفور البحرية، هي بتفهمها. وهذا 8-9 بيفور بيعمل 5 امتار 4 امتار ونص. دخلنا على بر قبرص وطلعت علينا الزوارق القبرصية. تمينا 13 ساعة بقلب المي، الزوارق عم تلف حول منا وما كانت تطلعنا. نحن ما بدنا نبصم، نحن قلنا لهم ما بدنا نبصم، نحن بس مهلونا 10 ساعات لنطلع نكفي على رحلتنا على إيطاليا، لأنه نحن عاشمنا كان بإيطاليا وبألمانيا من الآخر. فطلعنا نحن على العبارة، وانا كان إلي شي يومين يعني ماني نام تعبان، تلقحت ونمت. بكلمة متجهين على لبنان فقنا كلياتنا، ونطت مرته على المي ونط ورايا. وفي الزيت عم اقول لهم انه شيلوا الحرمه والشاب عماد الطرطوسي من قلب البحر، قال ما بدو يشيلوه. قام جنيت انا، كيف ما بدو يشيلوهم؟ هيدا راح بالبحر. جنيت وطحموا علي، طحمت عليهم، هجم علي شي 5-6 كلبجوني، وما كان يقبل يفكني الا لجن شاب معنا اسمه عمر. جن قال لهم طيب ما ليكا ايده معوره من الكلبجه، شدد له اياها، شيلها فكها، ما بقى يفكها. لاخر الدكتوره جنت عليهم وقلت لهم فكوه، ولا قبلوا يعطونا 10 ساعات ان نريح بس نحن ونظبط مكانتنا ونظبط كل شيء اللي معنا ونرجع ننطلق على ايطاليا. ما قبلوا. وهلا علي مواثيق دوليه انه عم تحقق بالموضوع. انت كيف بتردي الناس اللي انت بدون علم الاتحاد الاوروبي؟ لانه هي نحن وصلنا لبلد اسمها قبرص اليونانيه، يعني في لنا حقوق نحن جواتهم. اذا بقدر طال ارفع دعوه، انا الي حق، انا انضربت ورديت على بلادي بدون اي شيء. بشكل عام القانون الدولي وقانون الاتحاد الأوروبي بيضمنوا وبيحموا حق كل إنسان بتقديم طلب لجوء بس يوصلوا على حدود بلد أوروبي. بس اللي عم بيصير حالياً بدول مثل إيطاليا وقبرص هو إنه عم يتبعوا ممارسات ليمنعوا اللاجئين من الوصول لحدودهم أصلاً. من ضمن هالممارسات منع القوارب من الإرساء بالمرفأ اللي بيوصلوا عليهم، وإجبار العالم اللي على القوارب إنه يبقوا بالبحر لمدة 13 ساعة أو أكثر. بهيدي الطريقة عم يتجنبوا التزاماتهم بقبول طلب اللجوء والبت فيها، وعم بيرجعوا عالم يمكن يكون عندهم خوف حقيقي من الاضطهاد إذا رجعوا على بلادهم، إن كان لبنان أو سوريا. هيدي الممارسات مش بس مخالفة للقوانين ولأبسط حقوق الإنسان، بس عم توصل إلى حد تجريم طلب اللجوء. يعني الناس عم تتعاقب لأنه عم تطلب الحماية. وحجزوا لنا البوت. لك البوت عندهم قصته، حاطين دم قلبنا نحن كلياتنا. البوت نحن بدنا نسترجعه بالقوة بالمنيح، كيف ما بعرف بدنا نسترجعه. وبعدين ليقولوا انه طلعت نقلة ركاب ما ركاب الدولة ما معها خبر، ما هو مزبوط الحقيقي. اذا بيروح هلا لانش جديد بس بيقرب على حدود العريضة بيقولوا انت فيت قطع الحدود، كيف شافوه من المينا لهونيك؟
وكيف لانش طالع عميل اقليمي وما انا شايفته الدوله، كيف بتشوف متارعه بوز العريضه وهون مقابل الرادار ديري مقابل الران كيف ما بتشوفها. هونيك بيطلعوا هونيك بور المنيا، بور بوفويز مثلا، بور بيت الخير، كله هذا مسيطر هونيك. بترو مساويع بده يعمل تهريبه بحجه انه حفله وطالعين على الزيار ما زيار بيطلعون وبيضل ماشي، ما في الرقابه الا على البور ها. كل شيء في بور من بعد المينا وهيك ما في رقابه، والتهريب على جنيبه بيروح وبتروح بتشوف شيء بتفسد بتنحبس انت. كان متصل فيهم الاستاذ فيصل كرامي انه يردونا. طيب على اي اساس؟ نواب طرابلس هلا تذكروا اولاد طرابلس انهم رايحين بالبحر؟ ما كل عمرهم بيموتوا بالبحر. هن وقفوا منعوا اتفقوا مع الدولة القبرصية انه ما يخلوا بقى حدا يطلع. هن عم يرجعوا المواطنين تبعونهم. هدول 300 شخص اللي حضرتك رديتهم يا استاذ فيصل كرامي، هدول مين بيتكفل فيهم؟ مين بيعوض لهم؟ كلياته عارفين، واصلا في لانشات يمكن النواب هي مطلعتها. ليش في شيء ما لهم ايد فيه؟ كيف بدك تطلع من هون اذا هن منهم عارفين؟ بدي يوقفوا هلا بهالضجه 4-5 نقلات انكمشوا، ما فيني غطوا هلا الكبار. هلا لا يرتاح الوضع يلمموا هالميتين بيرجعوا ببلشوا يقدحوا على طول. هيدا بس تنكمش نقله بيوقفوا لنا 10-12 يوم. تجربه عليه الدولة من مال والتجار من مال.